وصفة فعالة للتخلص من السعال أو الكحة والتهاب الحلق وأيضا نزلات البرد أو ما يسمى بالإنفلونزا. إذا نقوم بقطع الليمون ثم سوف نقوم باستخراج عصيره. الآن سوف نضعه في إناء يوضع فوق النار. سوف نقوم بتقشير الزنجبيل ثم بشره في هذا العصير. والآن سوف نضع هذا المشروب أو هذا الخليط فوق النار تقريبا حتى يسخن جيدا. وهذا هو عصير التخلص من السعال والكحة المزمنة والحادة. طريقة الاستعمال لهذا المشروب: تشربون هذه الوصفة وهي ساخنة مثلما تشربون الشاي، مرة في الصباح على الريق والمرة الثانية قبل النوم، أي مرتين في اليوم مدة 3 أيام، وسوف تندهشون كما لو أنه لم تصابوا بالإنفلونزا أو بالسعال يوما. فهذه الوصفة معجزة في شفاء السعال وعلاجه.